بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أبنائي الأعزاء وبناتي الأعزاء، طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي، بنكمل مع بعض جنرال ريفيجن، مراجعة نهائية أو مراجعة عامة على منهج الصف الرابع الخامس الابتدائي الترم الأول، الصف الخامس الترم الأول. وكنا ذكرنا في الفيديو السابق وعرفنا سؤال القطعة والاختيار، والنهاردة إن شاء الله هنعرف سؤال الترتيب، إزاي نعرف نرتب جملة. بيجيب لنا كم كلمة متقطعين بنعمل إحنا منهم جملة بالترتيب عشان تبقى صحيحة، وإزاي نعمل باراجراف. يجيب لك صورة وعايزك تكتب عليها باراجراف من كم جملة. أوكي، فأرجو منكم إنكم تكملوا الفيديو للآخر عشان تستفيدوا وتفهموا وتطلعوا بمعلومة أكيد إن شاء الله. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب حتى تعم الفائدة على الجميع ويجي لكم كل جديد إن شاء الله. نبدأ النهاردة السؤال بتاع rearrange اللي هو رتب. rearrange the following words to make correct sentences. رتب الكلمات التالية، جايب لك عبارة عن كلمات لتعمل جملة صحيحة. نشوف هنا، جايب لي she is، بعدها visit، بعد كده going to afraid. اجي ابص الجملة ديت، لما اجي ادقق فيها لها الجملة ديت مستقبل. المستقبل اللي هو كان بيكون من am و is و are going to والتصريف الاول، يبقى she is going to. ما اروحش اقول she is visit. she is going to visit، هي سوف تزور. a friend، هي سوف تزور صديقة او صديقة لها يعني. يبقى she is going to visit a friend. الترتيب هو مترتب عندكم. طيب بعد كده بقول لي she tent اللي هي خيمة، وديد وذا وكلين. طبعا اول كلمة في الجملة او في السؤال لازم يبقى اول حرف فيها كابيتال، بنلاحظ هكذا. فهنا بص الاقي ديد اول حاجة ابدأ بيها، وديد عشان تجيلي في الاول خالص يبقى تعمل لي سؤال، يبقى في الاخر question mark ديد. طب بعد ديد ايه اللي هيجي؟ يجي الفاعل ده يا اما ضمير يا اما اسم، يبقى ديد شي. طيب بعد ديد شي اجيب ايه؟ اجيب فعل. فين الفعل كلين ينظف. نمبر 3 فاضل ايه؟ فاضل تنت وفاضل ذا. لا، اجيب ذا قبل تنت لان ذا ده التعريف، تنت اللي هي الخيمة. يبقى معنى السؤال، هل هي نظفت الخيمة؟ did she clean the tent. نمبر 3 ابدا باي كابيتال اهي، اي، ودي هتبقى جمله مثبته في الاخر فول ستوب مش كويشن مارك. اي. طب بعد كده عايز اشوف فعل. اي لايك، انا احب. لايك ايه؟ ماث اللي هي الحساب. ماث. في هنا كوما، خلي بالنا في كوما. بعد كده بيقول لي it is fun، انها ممتعه. في ناس بتحب الحساب قوي، فالحساب بالنسبة لهم حاجة ممتعة. اوكي، ونرجو الجميع يحبوه لانها مادة اساسية. نمبر 4 you are okay. في اللي بادئ كابيتال ار، يبقى هي اول واحدة. are you okay، هل انت موافق؟ هل انت بخير؟ اوكي. نمبر 5 بس اتوبيس، زي اداة التعريف زي هم، بدأ كابيتال ابدأ بيها. riding are، يبقى الجملة ديت they are riding، ده الفعل، ده كده فعل مضارع مستمر، ام واز وار وفعل ان جي. they are riding ايه؟ ذا بس، هم يركبون الاتوبيس. يبقى الجملة بص لها تتكون من فاعل ثم مفعول. بس اخلي بالي من الفعل، هل هو فعل مضارع بسيط ولا ماضي بسيط ولا مضارع مستمر زي اللي معانا ده دلوقتي، ار وفعل ان جي وبعد كده المفعول. نمبر 6 تيرن وسي وديد ورايت ويو. طبعا تيرن اللي هي يلف او يستدر،
say اللي هي يقول. did هتجيلي فعل السؤال بمعنى هل في حالة الماضي. right يمينا you أنت. did هل. طب بعد كده عايز فاعل. الفعل هنا you. did you. طب عايز فعل say. did you say هل أنت قلت turn right لف يمينا. ادي ترتيب نمبر 6. نمبر 7 eating are what you. ابدأ بوات هيبقى في question mark اهي. what are you eating. الفعل هنا في المضارع المستمر بس هيفصل بينهم الفاعل اللي هو you. what are you eating. ماذا تأكل. بتاكل ايه دلوقتي. طيب ركز معايا وصح. نمبر 8 for breakfast what's for breakfast. ماذا أعددتم للفطار. breakfast اللي هو الفطار. نمبر 9 your subject هنا مادة دراسية. what's favorite اللي هي مفضل. يبقى عايز يقول له ما مادتك المفضلة. what's your favorite subject. ونخلي بالنا الصفة بتأتي قبل الاسم في اللغة الإنجليزية. مادتك المفضلة بجيب المفضلة قبل المادة. زي ما بقول مثلا أقول إيه مثلا قلم أحمر. أقول أريد بن مش أقول أبين ريد. لا أريد بن. فريد صفة للقلم. نمبر 10 didn't tickets they buy. أول حاجة طبعا they بدأ كابيتال وده الفاعل they. طب أنا بعد they عايز أجيب الفعل. طب ده أنا عندي الفعل باي. قبل ما أحط الفعل أشوفه منفي ولا مش منفي. لو منفي أجيب النفي قبليه. يبقى بص ألاقي في نفي هنا عندي أهو. يبقى they didn't buy tickets. هم لم يشتروا تذاكر. نمبر 11 بقول لك really I am thirsty. يبقى I am really thirsty. أنا عطشان حقا أو فعلا. ماشي. نمبر 12 جايب لي كلمة money نقود. enough معناها كافي. enough معناها ايه. كافي او يكفي. I have don't. طيب اول حاجة هبدأ بيها I. طب عندي بعد كده عايز فعل. الفعل have. طيب اشوفه منفي ولا مش منفي. ابص الاقي فيه نفي. يبقى I don't have. انا ليس عندي. I don't have أنا ليس عندي. ليس عندك إيه. enough money نقود كافية والجي اتش منطقة اف. I don't have enough money ليس عندي نقود كافية. نمبر 13 can help me you. هيبدأ بكان. هيعمل سؤال استفهامي معناه هل يمكنك. هل أستطيع وهكذا. كان بعدها الفعل يو. كان يو بعدها الفعل help me. هل يمكنك مساعدتي. نمبر 14 جايب لي are what going you to have. طبعا what بدأ كابتن. what بعدها are you going. what are you going. ده مضارع مستمر مستقبل هيفصل بينهم الفعل. what are you going to have. ماذا ستتناول او ماذا ستأكل او ماذا ستشرب. لانها ديت بتيجي لما يجي بعدها اكل يبقى معناها يأكل. يجي بعدها شرب يبقى معناها يشرب وممكن يملك. اوكي. نمبر 15 help you let me. أبدأ بهنا بليت بدأ كابتن.
let me. let me معناها ايه؟ دعني. دعني اجيب بعدها الفعل help you، يبقى الجملة معناها دعني أساعدك. دعني أساعدك. نمبر 16 جايب لي much are how these. ده يعمل سؤال بقى. how much are these. ما ثمن هؤلاء. ما ثمن هؤلاء. سعر مثلا كتب، سعر أشياء معاه، بقول إيه الحاجات دي ثمنها كام. أوكي. نمبر 17 one و they و each و bound. أبدأ ب they are، بدأ كابتن. they are 1 pound each. they are 1 pound each. هم بيكونوا بجنيه لكل واحدة منهم. بيكونوا بجنيه، كل واحدة منهم بجنيه. يبقى they are 1 pound each. Number 18 I am looking for. أنا ببحث عن the museum. بدور على المتحف. museum اللي هو المتحف. I am looking for the museum. و look for ايه؟ يبحث عن، مش ينظر. لو look لوحدها ينظر. Number 19 جاب لي will she a haircut get. هتبقى she will get a haircut. والجملة هنا في زمن الفيوتشر، المستقبل. will و get. هي سوف تقص شعرها أو تعمل قصة شعر. Number 20 سارة does the board draw on. أبدأ ب does، بدأ كابتل وعاملة سؤال. does بعديها الفاعل اللي هو سارة. does سارة بعديها الفعل draw. هل سارة ترسم on the board على اللوحة أو على السبورة. on the board. وده كده السؤال دوت اللي هو بتاع ريال رينج، عملنا منه 20 جملة. اوكي. هنشوف بعد كده السؤال السابع. بيقول لي look and write a paragraph of 4 sentences. هنا البي اتش منطقة اف، باراجراف. انظر واكتب باراجراف يعني فقرة من ايه؟ 4 جمل. والسؤال ده بيبقى عبارة عن صورة من كتاب الطالب، وعلى الطالب أن يكتب فقرة مكونة من 4 جمل. أنا بوصف لكم اللي بقى موجود في الصورة. مثلا صورة معسكر، وحان وقت الإفطار، ونحن نأكل فول وبيض، ونحن سعداء جدا. نعمل 4 جمل على دولت. أول حاجة صورة إيه؟ معسكر. We are at the campsite. We are at the campsite. campsite اللي هو المعسكر. عشان كده تراجع كلماتك عشان لما تحتاج كلمة في الباراجراف تعرف تجيبها. نحن نكون في المعسكر. It's time for breakfast. حان وقت الفطار. جملة. وخلي بالك لما بخلص الجملة بحط ايه؟ فول ستوب. فول ستوب اللي هي النقطة ديت كده بتبقى جملة. حان وقت الفطار، فول ستوب، جملة. We are having beans and eggs. ونحن نتناول فولا وبيض. فول ستوب، جملة. We are very happy. ونحن نكون سعداء جدا. كده عملنا 4 جمل. صورة تانية بيقول لك صورة بنتين وولد. بنتين حلوين يعني زيكم كده، وولد، وهم يستمعون إلى القصص من جدهم وهم يضحكون وهم يمرحون. أو نخلي بالنا من زير ار ديت. زير ار دي معناها يوجد للجمع. قلت له زير ار 2 girls، توجد بنتان، and a boy وولد. يوجد بنتان وولد. بعد كده أبدأ أوصفهم بقى. they are listening. استعملت المضارع المستمر اهو. are وفعل listen و ing. وهم يستمعون to stories إلى القصص from their grandpa من جدهم. وحطيت فول ستوب. they are laughing
بستعمل هنا على فكرة present continuous، المضارع المستمر، بوصف الحالة. وهم يضحكون full stop. They are having fun. وهم يمرحون مبسوطين. يبقى أنا كده عملت الجمل اللي هو عايزها. نتابع تاني ولا لا؟ كده خلاص، كده انتهينا من السؤالين دولت. السؤالين دولت مهمين جدا وعايزين شغل كده، نراجع كلماتنا ونفهم طريقة الإجابة عشان نبقى شطار إن شاء الله. وكملوا الفيديو للآخر عشان تستفيدوا وتراجعوا معاني الكلمات بصفة مستمرة، والفيديو بتاع النطق عشان تنطقوا صح وتكتبوا صح. وما تنسوش تحطوا لايك وسبسكرايب حتى تنتشر الفائدة للجميع إن شاء الله. ونتمنى لكم النجاح والتوفيق. كان معكم مستر عبد المنعم عبد المجيد. جود باي.